أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم التحيات التحيات لله لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات السلام السلام عليك عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته وبركاته السلام السلام علينا علينا وعلى وعلى عباد الله الصالحين عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله